جبوريات. اليوم خميس وميس التطميس انه الحلبوسيات. ها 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 ايه جندوكم اهل المتعة والمسيار، اهل الجبور، الجبوريات، اهل المتعة والمسيار والحلبوسيات. صرتوا ويا اهل الجنوب الاطار والتيار، عمى بعينكم تسوى حياتكم. هاي نسوانكم، امهاتكم وزوجاتكم ورضايعكم وبناتكم. انا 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 اوالي يابا يا ربك. وين هذا؟ اوالي اريد اقعد واستريح.